الخوف. الخوف حالة نفسية وفطرية في آن واحد، فهو رد فعل عاطفي مركب يحمي الإنسان حال تعرضه لخطر حقيقي، ويكون خوفا عابرا مرتبطا بحالة أو حادث معين. يزول هذا الخوف بزوال هذه الأسباب. في هذه الحالة هو غريزة مفيدة للإنسان، وهو خوف عادي كالذي عند سائر المخلوقات الحية. أعراض الخوف تتراوح بين ارتفاع نبض القلب أو حدوث مغص بالمعدة، أو ارتفاع أو انخفاض في ضغط الدم، أو شعور بالغثيان، أو تعرق مفاجئ، أو ارتعاش وارتجاف، أو حتى صعوبة في التنفس. يأتيك الشعور بالخوف حين مجرد الإحساس بتهديد أو تلقي صدمة أثناء مشاهدة صورة مزعجة فيها منظر مؤلم أو منظر مخيف، أو سماع صوت عالي التردد كطلق ناري أو انفجار، أو سقوط شيء، أو صياح مرتفع، أو حتى بكاء هستيري. الخوف كثيرا ما يسبب تشويشا كبيرا في سير الحياة، لأنه يحسسك بألم من المجهول، أو احتمال مرض، أو احتمال عجز، أو حتى الخوف من السقوط في موقف صعب. إلى هنا نتكلم عن الخوف العادي والإيجابي الذي يدفعنا لأخذ الحيطة، أو حتى القيام بردة فعل سريعة لتلافي الضرر أو الخطر المحدق، أي خوف له مبرر، وهو خوف عادي ويجب زواله بزوال مسبباته. الخوف الغير عادي فهو الحذر الكثير بدون مبرر، وهو غير ضروري. فمثلا أن يخاف المرء من حيوان طليق هائج، أو يتجه إليه أو يهاجمه، فهو خوف طبيعي وصحي ويحافظ على الأمان. وأما أن يخاف المرء من حيوان محبوس في قفص حديدي فهذا خوف مرضي لا مبرر له. الفرق بين الأول والثاني هو أن هذا الأخير أكثر شدة لارتباطه بالوهم. خوف يصبح قلقا مستمرا مدمرا كالخوف الاجتماعي مثلا الذي يرتبط بالآخرين، وهو خوف من جميع أشكال التفاعلات الاجتماعية، يصبح فيه رأي ورضا المجتمع أهم من الرأي الشخصي والرضا الذاتي. وهناك ما يسمى بالهلع، وهو خوف مفاجئ وشديد يدوم عدة دقائق ولا يرتبط بأي مسببات، وهو نوع من الرهاب يرجع إلى تراكمات في العقل الباطن من تجارب ماضية سواء مرت على الشخص نفسه أو على غيره، فهو يرجع إلى العيش في أحداث الماضي وعدم القدرة على نسيان ألم الحدث. أيضا الخوف من المجهول الأكثر انتشارا إنه التشاؤم، وهو خوف غير مبرر وغير عقلاني نتيجة التفكير السلبي، وهو ما ينشئ التوتر من شيء محتمل الوقوع. يعيش المرء ألمه قبل وقوعه رغم أنه قد لا يقع البتة، فيجب على كل من أحس بسيطرة الخوف عليه أن يحاول استجماع نفسه والتشجع للوقوف بصلابة ومتانة، ومحاولة فهم أسباب الخوف بدل الدهشة والتخبط، وإعطاء الأمر حجما غير حجمه الطبيعي بدون تفخيم، مع تحديد إن كان هذا الأمر حقيقيا أم مجرد وهم أو تنبؤ سلبي. كتابة الأشياء الإيجابية التي يتمتع بها الشخص لجلب الإحساس بالامتنان والأمان. ويجب كذلك جمع معلومات كافية عن مسببات هذا الخوف المستمر كي لا يبقى في حيز المجهول، فكون الشيء مجهولا هو ما يعطي الإحساس بالخوف. كذلك الرؤية، إن كانت للشخص رؤية فحين يتصور المستقبل بشكل أزهى وأفضل يعطيه الإحساس بالأمل والاستقرار، ويجعله يعمل على تحقيق الأهداف بدون خوف. كذلك يجب العلاج بالتعرض، هذا نوع من المواجهة. كم من أمر أخافنا وأقلقنا وحين واجهناه وجدناه هينا. يقول علي بن أبي طالب: ما تخاف منه فأته. مثلا من يخاف من الكلاب خوفا مريعا،
فليستمع لصوت نباح الكلاب ولو بالسماعات مثلا، فهذا أسلوب اتبعه الأطباء النفسانيين بعد الحرب العالمية الأولى، حيث جعلوا الجنود الذين أصيبوا بمرض الفزع يستمعون لأصوات صاخبة. أو مثلا النزول إلى مسبح غير عميق بالنسبة لمن يخاف السباحة كاستدراج، أو مثلا لمس قط حديث الولادة لمن يخاف القطط. كل هذا يجعل العقل يستوعب الفرق بين التعرض للشيء وحدوث نتائج سيئة من وراء هذا الشيء. ويبقى أفضل علاج للخوف هو مواجهة مصدره وتغيير الأفكار السلبية تجاه الأحداث والمستقبل، وتبقى سلوكات وتدابير أخرى كفيلة بعلاج الخوف أو النقص من حدته، كنظام غذائي صحي متوازن خالي من الدهون الثلاثية، لأن الدهون الثلاثية هي التي تسبب تلفا في الأعصاب. وكذلك تناول الخضروات والفواكه مع شرب كمية كافية من السوائل. ممارسة الرياضة بانتظام وأفضلها المشي لقدرته على إزالة التوتر وتنظيم الأفكار وزيادة رفع مستوى كريات الدم الحمراء التي تزيد من جودة التنفس وتنقية الدورة الدموية وتعزيز هرمونات السعادة. الكفيلة بالعلاج كذلك قضاء بعض الأوقات اللطيفة مع الأصدقاء الحقيقيين لا سيما الإيجابيين، والابتعاد عن الأشخاص السلبيين، لأن السعادة والحزن، الذكاء والغباء، اللباقة والتفاهة تنتقل بالمخالطة والجلوس مع الناس. كذلك من الأشياء الكفيلة بالعلاج التلامس الجسدي العناق مع الأم أو الزوجة أو الأخ أو حتى القط الأليف. كذلك من الأشياء الكفيلة بالعلاج محاولة الضحك بنكت أو مسرحيات، والتعرض لشمس الصباح أثناء المشي، والأهم ممارسة الشفاء الذاتي، وهو عبارة عن تمرين للاسترخاء والتأمل مع التنفس العميق والمنتظم، ويحتاج إلى اختيار الوقت المثالي حيث لا يكون المرء مستعجلا. ثانيا توفير مكان هادئ تشعر فيه بالسكينة. ثالثا إن كنت تفضل موسيقى هادئة أو روائح طيبة فلا بأس. والأفضل من الموسيقى سماع القرآن لأن فيه سكينة للقلوب. الجلوس في وضعية مريحة لتنسى جسدك وتركز على عقلك. وضعية جلوس اللوتس هي الأفضل، ولكن يمكن أن تبدأ بالاستلقاء مثلا أو الجلوس المريح ريثما تتدرب على هذه الوضعية. كل هذا لكي تتمكن من التركيز على ذاتك الداخلية. كان معكم رضوان أيتبوستا في قناة حقق ما تريد، ودمتم سالمين.